السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الإخوة، الأخوات، المغاربة الحرار، جا معكم مغربي HDMI وفيديو جديد. وكيف تتعرفوا الفيديوهات ديالنا وليتوا عارفينها، الشعار ديالنا هو عفط لي على الكراغله، عفط لي على الرعاونه، عفط لي على الكحالشه، عفط لي على كل شيء. وكما العادة ضروري غادي نمشيو نطلوا على الزريبه، وعندنا الموضوع ديال مصر. هذه المرة غادي نقول مصري، ما غاديش نقول رعاونه، على قبل الحكم الذاتي ديال الصحراء المغربيه. ارى لي نبداو هذا الفيديو، ولكن نبداو بالكراغله ونبداو ببعض المقاطع. يلا بقاو معايا. واول مقطع غادي نبداو به وهو المقطع ديال واحد الكرغوليه، نسمعوا المقطع ديالها ونرجعوا نعلقوا عليه. مواطنة جزائرية أطالب بتغيير وصف المنتخب الجزائري هنا من أي جانب حيوان الفنك. الملوك الجزائريين والامراء الجزائريين كانوا يربوا السبوعه في ديارهم. كيف شفتوا، هذا اول مقطع ديال هذه الكرغوليه تطالب باش يبدلوا السمية ديال زعما المنتخب الزريبي ديالو. شوفي نقول لك يا الكرغوليه، شي الفناك تعلب والثعلب وبزاف عليكم، شي الثعلب وبزاف عليكم. الا كانت شي حاجة قل منه هذاك هو الاسم ديالكم الحقيقي او الاسم المستعار ديالكم، راه الثعلب وبزاف عليكم. قال لك واش قالت لك؟ قالت لك الملوك والامراء وداك الشيء. اجي دخلنا عليك بالله، واش الزريبه عمرها كانت ملكية؟ واش الزريبه عندها شي امراء؟ ما فهمتش هاد العقل الكرغولي عندكم، والله ما فهمت. يمكن مسكينه باغا تعاودها، باغا تعاود عاوتاني، خليوها مازال باغا تعاود هاد المقطع هذا، عاودي عاوديه. سمحوا لي نعاود الفيديو للمرة الثانية. أنا مواطنة جزائرية أطالب بتغيير وصف المنتخب الجزائري. الرجال الجزائريين لا يشبهون من أي جانب حيوان الفنك. قلنا بلي الفنك يكون في الصحراء الجزائرية، it's okay. حيوان صغير الحجم، ضئيل، حيلي، تافه، carnivore، mais يسرقها اللحم، يسرقوا سرقة. علاه؟ كيف سمعتوا قالت مسكينه باغا تعاود، راه بصح نيت، راه كيما قلت لك شي تعلب وبزاف عليكم، ومن سميتو ريوسكم تعالب، راه كيما قلتيها، راه قلتيها بفمك، فهمتي؟ سريقه، فهمتي؟ هذوك اليدين ديال الشناوه، فهمتي؟ تديروا البزيطمات، تتسرقوا، سرقتوا القفطان، باغي تسرقوه، ماشي سرقتوه، باغي تسرقوه، باغي تسرقوا المطبخ المغربي، باغي تسرقوا التراث كامل ديال المغرب، حيت نتوما بحال هكاك والسميه جات معاكم. واخا حتى هذاك الثعلب كما قلت لك، هذاك الفناك حتى هو بزاف عليكم، عرفتي؟ والله حتى زعما تتقروا بالعصا، والله حتى تتقروا بالعصا. ارى ليا غادي نمشيو نشوفوا واحد الكرغولي عاوتاني في تونس. مسكينه تونس هذه بقات فيا، والله الا بقات فيا، مع حالين الحداده الحدود حالينو، والله الا بقات فيا. خليكم مع هذا المقطع هذا ونرجعوا. في الجزائر. انا نشوفها الجزائر، ما رحتش. روحي الجزائر. ما رحتش الحقيقه. الجزائر؟ باش علاش باش كي تروحي نكذب؟ للجزائر. معناتها كي تروحي الجزائر تولي تقولي نروح حراقه الجزائر، ماشي بلاد هنا كاع. دار الداخلة فيك la souris، ياك؟ باش كتهضر بهذه اللغة فيك la souris، بحالك بحال شنقريحه. كيف سمعتوا هذا مقطع عاوتاني جايين قال لك السياحة لتونس، وشوف كيفاش تيهضروا على البلاد اللي مستقبلاهم، بلاد اللي مستقبلاهم. قال لها نتوما توليو تجيو للجزائر وتوليو باغيين تحرقوا عندنا. دخلنا عليك بالله، هذا وجهك ولا كفاك؟ راه قالها لك شوف الاخ، الا ما كانوش يعرفوه الناس، هذا اللي كان اللي هضر في الاخر، هذا الاخ الكوتي ابراهيم، راه قال لك فيك la souris. وسمحوا لي انا نقول لكم فيك الفارة بحال الشنقريحه كيما قالها، راه قالها، فهمتي؟ الاخ ابراهيم راه قالها، والله الا قالها، قال لك، هو قال لك، فهمتي، بواحد التوشيه زوينة، فهمتي؟ فيك la souris. فيك la souris. زعما اش غادي نقول لكم، ما كاين، راك قلتها لك، ما كاين لا ادب لا اخلاق لا والو. نتوما بعدا عندكم في الزريبه ما كايناش كرم الضيافه، ما عندكمش هذاك المصطلح ديال كرم الضيافه، ما كاينش. سبحان الله، سبحان الله. الناس حاله الحدود معاكم، تتجيو بين قوسين بحال السياح، انتم راه ماشي سياح، وتتزيدوا تحلوا في فمكم. انا مغربي وغنقول لكم تونس كبيرة عليكم، تونس كبيرة عليكم. ارى ليا نشوفوا واحد المقطع ديال واحد الكرغولي، عرفتي اش قال؟ هذا راه فهمتي خربها، والله يتخربها. ارى نشوفوا هذا المقطع ونرجعوا. أنا نطالب من السلطات الجزائرية نديرو تجربة واحدة ونشوف هذه التجربة ولا تعم الفائدة على الجزائر وعلى الاقتصاد الوطني وعلى العملة الصعبة. أنا نطالب السلطات الجزائرية غلق مؤقت الحدود البرية مع الجارة تونس في العطلة الصيفية. الكرغولي، فراسك شي هاد الهضرة هادي راه حتى الا دارتها شي هذيك الزريبه ديالكم، فهمتي، غادي نزغرت لخوتنا التوانسه، والله حتى غادي نزغرت ليهم. راه احسن حاجه، فهمتي، هي تغلقوا الحدود مع التوانسه، لان التوانسة صافي راه قالوا لكم haut les mains، والله حتى قالوا لكم haut les mains. احسن حاجة هذا طلب، والله حتى احسن حاجه. التوانسة غادي يفرحوا، والله الا غيفرحوا. واش قال لك؟ قال لك فهمتي باش تعوم الفائدة علينا. تاش من تعوم؟ هاد التدراع هذا ماشي تعوم. اش غادي تعوم الفائدة والعمله الصعبه؟ اش من عمله صعبة تدخلوا؟ اش من عمله صعبة عندكم نتوما؟ فيما مشيتوا يطلبوا، يتنعسوا في القهاوي، يجيبوا لكم القصعه ديال الكسكسو يحطوها لكم فوق التروطوار في الزنقة تاكلوا. راه هادشي اللي كاين. اش من تا واش نتوما، واش اجي، واش نتوما في كما تيقولوا، والله الا مشات، والله عرفتي مشات، ما عرفتش، والله ما عرفتش اش غادي نقول لكم، والله ما عرفتش اش غادي نقول لكم. قواكم العقليه، شوف باش تعرف نسيتوني حتى في الكلمه، والله قواكم العقليه. واش نتوما فهمتي، واش تتريزونيو شويه؟ واش تتريزونيو شوية يا الكراغله، يا العقل الكرغولي، يا الزريبه، يا بوتقبه؟ ما فهمتش واش نتوما دايرين بحال هكا. بغيت شي مرة شي واحد يخرج بشي فيديو ويقول سمحوا لي العالم، ماشي المملكة المغربية ولا تونس ولا، سمحوا لينا العالم، راه حنا دماغنا بحال هكا، حنا دماغنا كرغولي، هادشي اللي كاين. ارى ليا نحيدو دابا من الكراغله، غادي نمشيو كما تنقولوا الضربة ديال المعلم، الضربة ديال المعلم. الموضوع ديال مصر هي الصحراء مغربية اب عن جد ومن زمان، فهمتي، معروفه، فهمتي، الصحراء مغربيه. غير مصر فهمتي كانت، فهمتي، ما فهمتي كانت ساكته ما قادراش تهضر، ودابا فهمتي صرحات بان حتى هي مع الحكم الذاتي. الزريبه ما بقى عندها ما صافي. فينيزويلا راه هذاك ماديرو ديالها راه صافي، ما عرفناش دابا فين وصل. فينيزويلا مشات، جنوب افريقيا حتى هي صافي، سميتو هاهي مصر صافي. اش بقى؟ ما بقى والو، صافي السروال صافي تحيد، والله حتى السروال تحيد. راه نخليكم مع هادي ونرجعوا ان شاء الله. مشى اختي لاله بوريطه وبدا معاه الوفد ديالو، وداو معاهم الكارنيات والستيلوات باش يسينيو اتفاقيات، ومشى معاهم مول المازوت. انا هو اللي خلعني مول المازوت، عندك دير شي اتفاقية وتجيب لنا شي تكتوكات ولا التكاتيك، لا دير الاتفاقية اللي بغيتي، دبر على راسك، دبر على الصرف، ولكن تجيب لينا التكتك نتكتكو عليك. المهم هي في كره راه باقا مناوشات، غتجبدونا راه غنجبدوكم، ولكن مصر ام الدنيا. هي قالت لك حق داكشي ديال الصحراء، داكشي ديال انا راه معاكم، شي واحد يحل فمو نفرقعوا ليه باز اللحاسين. بقيتو فيا هادي مقصوده. كيف شفتوا هاد الصورة هادي، مصر تتعترف بالحكم الذاتي صافي. عمكم. راه ما عرفتش دابا كره عاطيها بلا ما نقولها ما تيسحاش والله الا معاك بصح. دابا راه صافي كما قلت لكم ضربه معلم، فهمتي؟ الضربة ديال المعلم، الضربة ديال المعلم. خليكم مع السنغال، فهمتي؟ خليكم مع كاس افريقيا، هذاك الكاس ولا هادي، فهمتي؟ حنا هذاك الكاس خديناه ومازال غادي يجيو اعوام غادي ناخذوه. ارى لي الحكم الذاتي، الصحراء مغربية يا الناس، الصحراء مغربية. عرفتي السيسي مخليهم، فهمتي؟ سرحهم مزيان، لا شنقريحه ديالكم لا هذاك عمكم، سرحكم مزيان، خلاكم لاهيين مع كاس افريقيا. ارى لي المقص، المقص الزبالي السوق، الطيارة عند مصر، تم الاعتراف. هذه هي اللي كانت بقات في هذه الجهة هذه في شمال افريقيا. كما قلت لكم راه ماشي فرحانين حيت مصر اعترفت، راه فهمتي راه الصحراء مغربيه، راه في الامم المتحدة صافي راه سالينا، غير هي فهمتي باش صافي باش دوك الكراغله ما يبقاوش يقولوا ومصر باقا ولا هادي ولا، فهمتي؟ صافي سالينا. اذا الا كنتو كما في راسكم اللي تيعترف بالغلط ديالو هذاك تنسميه راجل. خاصكم تعترفوا بالهزيمة ديالكم، تعترفوا بالغلط ديالكم. والله شوف، والله تندير لكم ها في راسكم، والله تندير لكم شابو هذه الا اعترفتوا. ولكن نتوما بحال هكا، نتوما تتسميو ريوسكم بونيف، ولكن راه النيف ما عندكمش، النيف ما عندكمش. كما قلت لكم مصر حشات لكم الركاب. فين غتمشيو دابا؟ غير قولوا لي فين غتمشيو. فرنسا راه سالات معاكم، كلشي سالا معاكم، ما بقى حتى شي واحد، ما بقى حتى شي واحد. القبيل، شي القبيل ان شاء الله حتى هي غتمشي للحكم الذاتي، والقبيل حتى هي فهمتي حتى هي راه معترفة بالحكم الذاتي للصحراء المغربية. اشنو بقيتو نتوما مقوقع، فهمتي؟ واحد القوقعة فيها مقوقعين في واحد البلاصة بوحدكم، بوحدكم يا الناس، بوحدكم يا الناس. وكما قال شوقي بن زاره، هذا مدرسه ديال التربية، شوقي بن زاره مدرسه التربية الكرغوليه. غادي نمشي نشوف، يمكن غادي يدير شي live وغادي نتفرج فيه كامل على قبل هاد الضربة هادي، الضربة ديال المعلم، عرفتي؟ 90 دقيقه، عرفتي هذيك ملي تماركي شي بيت في 90 دقيقة هي هذيك، والله حتى هي هذيك. بغينا نعرفوا غير الاحساس ديالكم، بغينا نعرفوا غير الاحساس ديالكم من سمعتوا السيسي صافي مصر حتى هي قالت صافي بركة، كفرات، نقدروا نقولوها، فهمتي؟ نقدروا نقولوها كفرات على حرب الرمال، كفرات على حرب الرمال، عرفتي؟ وانتم يا عرفتي سارحين بهذاك، فهمتي؟ السينيغال، سيروا تبعوا السينيغال. راه غا البارح عاوتاني الامير، قلت لك الامير، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قلت لك الامير صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، راه رسل برقية للرئيس السنغالي تهنئوا بالعيد الوطني ديالهم الاستقلال. نتوما راه صافي تعزلتوا، تعزلتوا. شي الكره راه غير تتسرحكم، شي الكره غير تتسرحكم، وبقاو متبعين كره، بقاو متبعين كره. والمملكة المغربية الشريفة خدامه، الامبراطورية فهمتي خدامه على راسها، وانتم فهمتي تابعينا، تابعينا عو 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 عو، ناري سبحان الله. Bon الخوت الخواتات، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش ب les likes، تعاليق خايبين ولا زوينين مرحبا، والاشتراك في القناة. السلام عليكم.